راه موجدين المنحة غادي تدخل، خصها تمشي لهنا. انا جايب هاد اللعاب فين خصو يمشي عاوتاني مرة اخرى. راه نايض الرواج، الوداد راه نايض فيها ميركاتو وسط ميركاتو. اللي عندنا حنا راه جبنا دابا، راه جبنا الكم وما جبناش الكيف. اويلي، يلا سقسينا. شحال نعاودوا نهضروا، لان اليوم الا شفنا هاد اللاعبين كلهم راه حنا كنا محتاجين ثلاثة. ما كاينش شي لعاب. غنحاسبوا انت دابا، غتحاسبوا انت دابا، لان انت دابا كل جملة انا تجمع لي تحاسب مع الرئيس. باش تقتل عليا مصطفى 72 واحد غدا مع الوداد. هذوك بوحدهم. ها شنو هو؟ شكون يتاهم؟ باش شكون يتاهم؟ شوفوا القرعة. القرعة. القرعة ديال الميريكان. نهار الوداد ولات كتشوف اللعاب، الناس ولاو كيمشيو. الناس غادا كدوز في ال congé يا شريف. صحتهم، ولكن جاي الناس غادا كدوز في ال congé وكدير ستوريات. وحنايا كنتكشفونا. وانا لعاب يلاه باقي ما خرج ليه حتى ال bagage. كاين مع ثلاثة الماتشات. هاد اللعاب هادو كاملين اللي كاين دابا مع احقية الشراء. اللي مشى congé واللي مشى على الهضرة غنعرفوه. حنا القراب من الوداد. انا غنقول لك اللي غيمشي congé ولا غيمشي بالمال الخاص ولا غيمشي على ظهر الوداد، كلشي كنعرفوه. انا اليوم راه كنقول لك عاد تيستالي هاد la coupe، غيستالي هاد la coupe du monde والتشريف ان شاء الله. الوداد تشرفنا وان شاء الله تكون الموعد مهمة. هذا عادة. مصطفى كتقول لي تشرفنا، ما تبقاش تقول لي تشرف. الوداد كاسم يشرف المغاربة، كاداء اليوم عادي جدا. انت ما كلعبتي مع والو، لعبتي مع السيتي رئيس التوجيه ديال السيتي. دوي معايا بحال هكا، دوي معايا بحال هكا، دوي معايا تقني. ما وجدتيش لها العناصر، ما وجدتيش لها العناصر، ما وجدتيش لها العناصر، وجدتي لها داكشي ديال البريستيج، وجدتي لها ديال الاستعراض. انا معاك، انا معاك، هذاك الشيء بوحدو، لان هذا الشيء ما كيدخلش كرة القدم، تكون لعبتي كرة القدم. مصطفى، شوف دابا راه ملي كنرجعوا على الاحصائيات، شي دابا انا نرجع معك الاحصائيات. راه السيتي اليوم فازت باقل مجهود. اليوم حيدوا فيك العيال، اليوم السيتي دخلوا رادين معاك البال، لا تكون فيك شوية. اسمح لي، ودخلوا اليوم رادين معاك البال، دخلوا رادين معاك. شنو؟ وانت انت حيدوا فيك العيال، حيدوا فيك العيال اليوم. وراه هالاند ورودري عام وما ناعسين. انا ما نطيحش من العيال. راه ماشي انا، انا شوف يقيسوا ولا ما يقيسوش، راه لعبه انا ما تكونش هي. لا حول ولا قوة. هادشي هو الامور اللي ما كنبغيش، هادشي اللي ما نبغيش. خويا انا ما عنديش مع لغة الخشب، الله يرحم لكم الوالد. الوداد حيدوا فيك العيال، حيدوا فيك العيال. بحال السيتي بخمسة، كنتي غتقول نفس الهضرة خالد؟ كون بحال السيتي بخمسة ولا الحصة كنت والله بلاتي بلاتي مزيان. غنضربوا الحوار دابا انت السعدود ضربات حيدوا حراتك، ضراتك حيدوا لك العيال، وما ضراتكش اشباه لاعبين كيلعبوا في الولاد. واخا انتم الحوار دابا انت ضراتك، انا اتفق معاك، نقدر نتفق معاك، نقدر نتفق معاك في هاد النقطة اسماعيل، ونقول لك شكون اللي جاب هاد اللعابه. انا نمشي معاك في الطرح. انا واش لجنة تقنية؟ حنا كنعرفوا لجنة تقنية، واش رئيس؟ لان دابا انا بعض اللاعبين السي ابراهيم والسي اسماعيل راه غادي تقلب، راه ما لاعبينش في الاندية ديالهم، ما لعبوش هاد الموسم. شفتي لاعبين راه من خلال الخياقه البدنية بان. حنا راه دابا الميدان هو l'image، هو الصورة، شكون اللي جابهم؟ واخا لا لا لا، انا المرابط انا ملي جاب دابا الوداد، دابا انت ضراتك الوداد وضراتك مزيان، برافو ليك. انا مزيان، لا مزيان مزيان. لا المرابط جا المرابط درت معاه. شفتي في المطار بالليل، فاق الصباح مشى سينا الماتش الاول داخل بال brassard. ما ضراتكش انت هذيك؟ ها؟ والسيتي اليوم دابا اي واحد كان كيجي يكون capitaine في الوداد. ها شوفوها، ايوا شكون شحال هادي راه ما والوداد السيتي اليوم، السيتي اليوم، السيتي غادي نقولها. واخا انا نقول لك السيتي اليوم بغيتي ولا ما بغيتيش حيدوا فيك العيا، بغيتي ولا ما بغيتيش، كرهتي ولا ما كرهتيش، بغيتي تكذب على راسك ولا ما تكذبش على راسك. اليوم داروك حصة تدريبية المعلم اليوم. اللاعبين اللي كاينين في الوداد يلعبوا بال transition وكيلعبوا l'attaque placée، راه كيربحوا الفرق بثمانية. راه حنا هنا تفرجنا في فراقي خسروا. السيتي لعبوا. خليني نهضر، وخليني نهضر. فرقه deuxième division. تجيبش هاد نوعية اللاعبين. انت جايب لي لعابه انا داير باقي ال bagage محبوس ليه يا صاحبي. ويتحمل مسؤوليته الرئيس. شكون هو؟ الرئيس. تينا رئيس. يتحمل مسؤوليته الرئيس ملي ما جابش نوعية اللاعبين. انا ادوي لي بال logique، الله يرحم. انا هضر اليوم. كنهضر لي بال logique. انا هضرت غادي معاك. نتناقشوا. انا اليوم ناقشنا. ندويو بالعاطفه. النقاش. حنا كنرجعوا على عباد الله. الوداد الى الله يرحم انهزمت. لكم الوالدين. الوداد عندي انا 90 دقيقة و 96 دقيقة بالوقت الاضافي اللي زاد الحكم، بالنسبة لي 2-0 مؤالي نتيجه. دابا واش كدير المقارنة مع اوكلاند؟ ورا الناس مع البايرن ورا شغلهم. كيفاش أوكلاند؟ شغلهم اوكلاند راه كيلعبوا وحدهم. لا. الوداد كيتمشى. لا. هو ما هو متفقش معاك. ما يمكنش. انا ولا تنظيم. لا، ما اخطاء ينفعش فرديه. التنظيم. اخطاء فردية الوداد طويل. كتلعب خمسة والباقي كتلعبوا خمسة. ما يمكنش. حنا مدافعين، نعطي رايي كمدافع. انا كنحمل المسؤولية ديالي، خطا فردي ديال بوطويل في التمركز وفي ال marquage. معاك انني ما غنتعاملش في هذيك الكره. بلاتي اخويا اسماعيل، كره جاية. اول حاجة حنا كمدافع اسماعيل باش كنتعاملوا ملي الكره غاده من الزاب الفوق كنتعاملوا بالراس ديالي. خاطئ بوطويل وحملهم المسؤولية ديالها، لانني انا غنمشيو نتعامل بالراس ديالي وغناخذ faute الى هز اللاعب الرجل ديالو وغتقيس الراس ديالي. هذه قراءات بالنسبة ما غيعطيش المدرب. هادو les repères ديال لاعب محترف. شكون اللي جاب لاعب ما يكونش عنده ديك صافي هذا. ودايروا السكور احمر اليوم اسماعيل. تمدخلوا دايروا، واش انت دايروا اليوم برج المراقبة على deux défenseurs اللي جداد؟ نمشي معاك في واحد. ما يمكنش اصاحبي. سي خالد، انا نمشي معاك في واحد الطرح قلتي اليوم باش نلخصوا هذا الكلام كله. في راسك ربحاتك السيتي غادا ب 20، انت غادي ب 120، ربحاتك غادا ب قولي شحال من passe دارت معاك السيتي؟ دابا السيتي لعبه ليك اليوم. عملت واحد السرعة الجبائيه. اسمع. هادشي كله مطالبين باش يديروا انتصار والضغط ويعاودوا. والله ما يساليو معاك اليوم. شحال من passe؟ وهاد الفرق اسماعيل ولا ميلون ولاعب جاي وتلقى رودري راجع بامكانيات ديال. لا لا لا، انا كنقول لك لحد الان انا اليوم المستوى التقني ديال الوداد بالقتاليه كانت حاضره. انا متفائل، انا متفائل لان الوداد انا اليوم الشوط الثاني هي دخلت اجواء. اسي اسماعيل خويا، راه دخلت الشوط الثاني في اجواء. حتى شوف السيتي حتى هي ولات ضربت حسابات الوداد الشوط الثاني. الوداد السيتي ضربت حسابات نجحنا. حسابات par rapport الشوط الاول. برافو عليك. ولا الشوط الثاني بقيتي مكتفي. حتى حنا كان شوية جرأه ما كانتش ولا ال chance ما كانتش، فهمتيني؟ راه السيتي اليوم راه كانت داخله رده معاك البال، ولكن ملي دخلت لقات المترجي كيتمشى، رجعت من لا ما المقابلة كانش التدريبية. كيتمشى. لا ما كانش كيتمشى. شكون هو؟ الزمراوي. الزمراوي دار مقابله محترمه، حتى هو دار مقابله حتى محترمه. مصطفى. دخل. لا كاين الارقام. ما تبقاوش تستهوي. كتقول شي حوايج خالص. اخطاء دفاعية متفق معاك بوطويل. اليوم على مستوى المحور ما كانش هذاك الركيزة من الركائز اللي انا كنا معاهم. تسطيوني انا والله الا غادي النقطة ديال بوطويل. ما نقولوش هذا مستوى كبير اصاحبي. تقول لي الزمراوي. ما نبقاوش نبيعوا الوهم اصاحبي. شنو هو الوهم؟ لكم الوالد. الاخطاء الدفاعية اللي كانت قاتله اليوم وخلفتنا واحد الهدفين اللي كنا نكونوا في غنى على التسجيل ديالهم. بالاخص التوقيت. لابد ما نشيد اليوم بالوداد ونشيد بالحضور المشرف اليوم للكرة الوطنية من خلال نادينا، نادي وداد الامة، وداد المقاومه، وداد العائلة. اليوم الوداد شرفت الكره القدم الوطنية امام السيتي اليوم رغم القوة ورغم اللاعبين. السيتي اليوم شرفتك الوداد. اكيد كانت مشرفه، كانت تشريف لكرة القدم. كانوا اخطاء. عجبك الأداء ديالهم. حنا جاونا des occasions ما جاوش nettes claires امام المراة. ترى رجعوا منك مصطفى، مصطفى. الرأي ديالي. الوالدين دابا ماشي رايك. راه كنتفرجوا، راه الوداد خاسرة صاحبي اليوم. اليوم سيتي رجعات من المقابلة رسميه، رجعات من مقابله وديه. انا ما باغيش نغوت، انا خليني نبدل الفكرة، نوصل الفكرة ديالي. اليوم في الظهور الاول ديال الوداد تطرحتي سؤال ودرتي بديتي تغوت. لا ما كنغوتش. خليني نجاوب. وكتقول لي تشريف. تشريف، كيبقى تشريف، كيبقى تشريف، تشريف لان لعبنا مع فريق عملاق. خليني نعطي رايي انا، ورايي لا الزم به احدا. اليوم كانت برافو. اليوم انا شفت الظهور الاول، انا بالنسبة لي الوداد 2 الاهداف ل0 وضيعنا 5 occasions nettes claires اكثر من السيتي. حنا عطينا des cadeaux اليوم الوداد من السيتي. راه الشوط الثاني السيتي بالتغييرات ديالها وباللاعبين اللي كانوا كيتكلموا على الجميع انه هالاند غيماركي 3 غيماركي 4، راه شفنا المستوى ديال الشوط الثاني. الوداد التغييرات ديالها كانت احسن. انا بالنسبة لي الشوط الثاني 0-0، ياك؟ انا كنهضر معك على المقابلة الاولى، هذه عطات ثقة للوداد واللاعبين. شي المقابلة الثانية لها كلام اخر، غدار الوداد بشكل احسن. تقدر تربح جوفونتوس. تربح جوفونتوس، لما لا؟ لما لا؟ تربح جوفونتوس كانت نفس القوه، نفس الكاريزما، نفس القوه، نفس la rage، نفس la grinta، نفس القتالية اللي شفت انا اليوم. قادرة الوداد تربح اليوم. كيفاش قالها؟ قال لك وطيحونا ويعاونوا، قال لك قالها، انت ماك باغي تسطيني. والرئيس اللي ما جابش وكنشغلو انا كنمشي في حالته كاع، الله يعاونو. واه الا ما جابش فلوس الرئيس. باقي صاحبي باقي. سول علاش ياخذ منها ويجرها منها؟ علاش؟ رئيس الا جا وما عندوش فلوس ومن يجيب الفلوس ماشي رئيس عندي انا. انا نجي نتسنى تلعب coupe du monde باش ناخذ تسعود ونجيب لكم لعبه كلكم تسناو في la liste d'attente ونعطيك هذا بصح على تحجم. فهمت معاك؟ 3 500 500 ديال كاس العالم خوذها 400 غتحاسبوا شي غتحاسبوا عليه. ديال درجه رابعه ديال البرازيل، ها جايب لي انا لعابه ديال دابا عاد درتي فيهم باك صاحبي في الاخر، راه مازال غادي نبداو نجبدو، ها هما عندي مخبيين هنا اللعابه اللي غادي باقيين هنايا، داير لهم باك صاحبي التليفون، ملي ولا لعاب كيهضر مع المدرب تيقول لي امتى انا غادي، خليني انا دابا. شكون دار هادشي في الوداد؟ الرئيس. مرحبا وليد. الرئيس. هادشي ما عمرو كان في الوداد. خليني نهضر. انا معاك، انا غادي نعطيك، انا نعطيك. لا هادشي كيضر الوداد، لان غادي تقول لي انا رئيس دابا التاريخ كيكتب غيتحمل المسؤولية ديالو، لان عشت مع الله يسمع منك سي بلاصة. ترى لا دوز معاك هاد العام غنحملوا مسؤولية طيلة الموسم. صافي اخويا، الرئيس ما عمره ما نجح في شي بلاصة، ما يمكنلوش ينجح في الوداد وعلى دار ما غينجحش. السلام عليكم. شوف ما نجحش غتحاسب معاه، عندي كلشي انني غنتحاسب معاه، غنتحاسب معاه على كل هاد الموسم، غنتحاسب معاه على الفلوس بعدا اللي عطات الفيفا، واش غترجع بالنفع على الوداد في المستقبل؟ هو اللي بغينا، حنا ما بغيناش دابا نمشيو نجيبو coupe du monde ولا فين ترجع؟ خاصها ترجع بالنفع. لا راه مخلص، ترجع بالنفع. لا راه مخلص، راه جابت الفلوس. شكون هو؟ داكشي اللي جبتي يجيبو يخلصوا من جيبو، فين جيبو؟ يخلصوا من جيبو الرئيس. تما كتبت والله هذيك راه قال لك انا جايب عقلت انت شحال هادي انت. ومالو جايب اول هاد المنحة؟ الله اعلم. هاد المنحة خاصها ترجع الله اعلم. هذا سؤال، اذا كان شيء هذا سؤال، هذا سؤال. خلينا نعطيكم جواب، خلينا نعطيكم جواب. انا ابن الدار، انا عشت مع رؤساء، عشت مع اساطير، عشت بجلون، القاب تحية مع احترامات كل اللاعبين اللي تسمعهم، عارف الخبايا وعارف بجلون وعارف التاريخ وعارف التراب ديال بجلون، حافظ كلشي عارفو. انا جا رئيس قابلت مع رؤساء من يلاه كيجيو كيقول لك انا غنجيب لكم لاعبين، انا غنحط الفلوس، انا غنجيب هاد اللاعب المالي الخاص، غنجيب لاعب المالي الخاص، غنجيب لاعب المالي الخاص. هادشي اللي خاصو يطبقو الرئيس. الا شفتي هاد الكتلة ولا هاد الكم خاص تخلصوا من جيبك. هاد السعود خلينا نكمل الله يرحمك. خاصك يلعبوا في دارهم. الله يعاونو الوداد شوف خليني الشركة فينا هي وباقي بزاف ديال انا باش ما تقولش ليا، انا باش ما تقولش ليا مؤسسات. السعود انت واش الوداد كتسنى واحد يجيب لها اللعبة؟ هو اللي قالها. كيفاش قالها؟ قال لك انا وطيحونا ويعاونوا، قال لك قالها، انت ماك باغي تسطيني. والرئيس اللي ما جابش وكنشغلو انا كنمشي في حالته كاع، الله يعاونو. واه الا ما جاب ابن الدار، انا عشت مع رؤساء، عشت مع اساطير، عشت بجلون، القاب تحية مع احترامات كل اللاعبين اللي تسمعهم، عارف الخبايا وعارف بجلون وعارف التاريخ وعارف التراب ديال بجلون، حافظ كلشي عارفو. انا جا رئيس قابلت مع رؤساء من يلاه كيجيو كيقول لك انا غنجيب لكم لاعبين، انا غنحط الفلوس، انا غنجيب هاد اللاعب المالي الخاص، غنجيب لاعب المالي الخاص، غنجيب لاعب ما يعمل نفع على الوداد في المستقبل. هو اللي بغينا، حنا ما بغيناش دابا نمشيو نجيبو coupe du monde ولا فين ترجع؟ خاصها ترجع بالنفع. لا راه مخلص، ترجع بالنفع. لا راه مخلص، راه جابت الفلوس. شكون هو؟ داكشي اللي جبتي يجيبو يخلصوا من جيبو، فين جيبو؟ يخلصوا من جيبو الرئيس. تما كتبت والله هذيك راه قال لك انا جايب عقلت انت شحال هادي انت. ومالو جايب اول هاد المنحة؟ الله اعلم. هاد المنحة خاصها ترجع الله بالنفع. اعلم. هذا سؤال، اذا كان شيء هذا سؤال.